فيا أيها الإخوة المؤمنون الكرام، إننا نعلم أن السجارة كانت مملوءة بالتبغ الذي لا ينطح في كونه من المسكرات العنزان، ولا يكون للأطباء فيه الرأيان. إنها كانت من المسكرات المخدرات التي تسبب الأموات، التي تسبب الهلاك والدمار، التي تسبب التدهور الخلقي والتبذير والإسراف. أيها الإخوة المؤمنون الكرام، هذا التبغ وهذه السجارة وهذا التدخين لا يعود على صاحبها بأي فائدة وبأي نفع، لذلك يعد من الإسراف والتبذير. والله سبحانه وتعالى لا يحب الإسراف ولا يمسح بالتبذير، بل عده عز وجل من عمل الشيطان. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا.